لو انت عندك ربو او عندك بلغم متراكم على الصدر، او عندك سعال حاد، او عندك التهاب في الحلق واللوزتين، اسمع الفيديو ده. تعال اقول لك على وصفة من ضمن الوصفات المجربة بفضل الله، بس بعد ما تصلي على الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم. هتجيب المكونات دي. هتجيب ربع معلقة صغيرة من حبة البركة، هتضيف عليها عود من الجرفة وقطعة من الجنزبيل الأخضر، هتضيف عليهم 5 أو 6 أعواد من القرنفل، وهتضيف عليهم 5 أو 6 حبات من لبان الدقر. لبان الدقر. بعد كده يا سيدي هتعمل ايه؟ صلى على الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم. اللي ما شاركش الفيديو يشاركه علشان تفيد غيرك وتاخد الاجر والثواب. بعد كده هتعمل ايه؟ هتجيب الوصفة دي كلها، المكونات دي كلها، لا اما تغليها على النار وتغطيها وانت بتغليها لمدة 10 دقايق، او انك تحط عليها مية مغلية وتغطيها لمدة 10 دقايق. معاك الاختيارين. بعد كده هتصفي وتشرب، هتاخد منها كوبايتين في اليوم. الوصفة دي بفضل الله هتعالج معاك المشاكل اللي انا قلت لك عليها دي كلها. ما تنساش ان انت تشارك الفيديو علشان تفيد غيرك وتاخد الاجر والثواب، وصلي على الحبيب قلبك يطيب. سلام.